كاين. نكمل مع الناس تاع CNOPS، لان بزاف فيهم عندهم تامينات تكميليه، surtout واحد جوج الحالات غنذكرهم بالضبط هنا، اللي هما الناس ديال التعليم والناس ديال اتلانتا، الجماعات المحليه. الناس ديال التعليم، هاد l'OCT كتعوضوا لكم SANLAM. déjà درت لكم واحد الحلقة قصيرة فيها دقيقة ولا شنو هي على هذا، كيفاش ديروا ليه. غير التعديل اللي كاين بناء على ديك الحلقة اللي غادي نقولوا معكم اليوم، وهو الثمن باش كتعوض. التعويض ديالكم الناس ديال التعليم في القضية ديال l'OCT عند SANLAM راه كيتعوض ب 500 درهم جوج المرات في العام. غادي يجي السؤال، غيقول لك ولا غيجي شي واحد غيقول لك لا، راه كيتعوض ب 1000 درهم. تصنت، قبل ماي 2024 كان كيتعوض ب 1000 درهم، عندكم جوج فحوصات في العام، يعني دير جوج فحوصات 1000 1000 هي 2000 درهم. للاسف ابتداء من ماي 2024، وكنقول للاسف لانه تراجع، ولا كيتعوض فقط ب 500 درهم في كل مره. عندك الحق جوج المرات، يعني في العام كامل اذا درتي جوج راديوات غتعوض ب 1000 درهم. donc هذه اللي كاين بالنسبة ل SANLAM التعليم. الناس ديال اتلانتا سند، اللي يلاه ولات عندكم الناس ديال الجماعات المحليه، كيتعوض ب 500 درهم العام، عندك الحق مرة واحده. هذا اللي كاين بالنسبة للناس ديال CNOPS. لا يعوض بعض التامينات، عطيت امثلة هنا، راه كاينين تامينات اخرين كيعوضوا، غادي نيجوا ربما دوزنا لشي حلقات خاصين ببعض القطاعات نهضروا عليه من بعد.